توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على محمد وآل محمد أشهد أن أمير المؤمنين عليا ولي الله أشهد أن أمير المؤمنين عليا حجة الله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم.